صباح الخير ومسا الخير، وكي راكم حبيباتي الزينات؟ لاباس الحمد لله يا ربي. سمحوا لي اني طولت عليكم هاد الخطرة، كنت مريضه فات عليا واحد المرضى، واش نقول لكم ما نتمنها حتى الواحد، العدو ما تمنيهالاش. المهم الحمد لله راني شوية، راني ياكو عارفين شو تشوفوا الصوت تاعي شوية راه عيان. المهم الحمد لله يا ربي. هذا العشاب اللي موالف كل عام نقول لكم عليه، اللي يبيع الخميره تاع الحريره، راني رحت له. سمحوا لي راني صورت في شحال، وحتى اليوم عاد درت المونتاج باش نحط لكم فيديو. قلت لكم كما قلت لكم كنت مريضه. المهم رحت له، كان جايب انواع التشيشه تاع الحريره، الغليظة الرقيقة والمتوسطة، وكان جايب كذلك الخميره تاع الحريره اللي دارت ضجه وكاع الناس شراتها وعجبتها، وراها كل خطره تروح تشريها. هو من العام لعام كما نقولوا مه تخدمها له، وخدمه نقية وكي دايرة. المهم ديرها في الحريره تجيك واحد الحريره بنينه كيما تاع المغاربة. تجي الحريره تاع المغاربة يخدموا بالفول بالعدس بهادو، هو يخدمهم ويطحنوهم ويديروهم les épices، وتجي واحد البنه غير مغرف كبيرة في القدرة دير لك كما قال لك حريره وعليها الكلام بشهادة اللي جربوها. المهم رحت صورت عنده، وراه جايب هادو تاع الطين، الطواجين تاع الطين، القدر تاع الطين، جايب كل شيء وينصحك، يبيع لك الحاجة ويزيدك النصيحة كذلك. الحاجة ماشي مليحة يقول لك ماشي مليحة، جايب كل شيء وكل حاجة شابه، وجايب حتى الرند الجديد. جايب هذا تانيك، هذا اللي جاي كيما جامبو بصح هو تاع حريره spécial حريره. جايب تانيك الكيري تاع الفريك، هذا الكيري تاع الفريك اللي بغى يدير الفريك. جايب تانيك التيشه تاع الفريك، ها هو تاع الفريك هذا. كاين الكيري تاع الحريره، كاين كيري تاع الجبن كذلك باش ديري هادو les sandwichs، هادو الصوالح تحقي. ها هو الفريك، شوفوا الفريك كي داير جديد كي داير، حتى الكيري تاع الفريك. جايب كليلة جديدة، جايب لي الكيري، جميع les كيري تاع الزيتون، تاع اللحم، تاع الدجاج، تاع الحوت، تاع السلاطه، تاع المعقوده. المهم كاع انواع التوابل جايبهم. وهذه هي الخميره تاع الحريره اللي قلت لكم عليهم، اللي مخدومين بالحمص، العدس، الفول، هاد الصوالح، وزايد لهم توابل. المهم هي خدمتها، نشوف كي دات خدمتها، المهم حاجة شابه. وهذه التيشه اللي قلت لكم تاع الحريره، الغليظة المتوسطة حتى الرقيقة. وهذا العطار هذا اللي يبيع التوابل اللي قلت لكم في مشريه جديدة حدا السبيطار، وكاين زوج، كاين واحد تقولها بكار الراقي، هو حداه، هو اللي حدا بكار الراقي، جاي هو بشاري، عنده حانوت كبير يبيع التوابل ويبيع الفخار، يبيع الطواجين، يبيع هاد الصوالح، ويبيع كل شيء، اي حاجة تحتاجيها يبيعها. يبيع الرب، يبيع الزيت زيتون، حتى الزيت زيتون تاعه كي داير. انا شريت منه 80,000 لتر، وكي داير تاع صبره كما قال لي، هو زيت زيتون تاع صبره، وجربته بنين. المهم نتمنى تروحوا تزوروه وتشوفوا شو الطواجن كي شابين هادو، والقدوره وهاد الصوالح هادو، هذا الطاجين تاع الخبز. نتمنى تضربوا عليه دوره وتشوفوا شا عنده. ونروحوا دركا للوصفه الثانية تاع الشامية تاع ال mixeur، ونروحوا نجربوها مع بعض. تشيشه شريتها على عمارة تاع مشريه جديدة، كان جايب تشيشه تاع الشامية كاع الانواع. حطيت ربع كيسان تاع ماء في طاوه في كاسرونه، درت الكاس الاول وبعد درت الكاس الثاني وبعد الكاس الثالث وكاس الرابع، ومن بعد حطيت السكر. السكر ديروا زوج كيسان سكر بنفس العبر اللي عبرنا به، ونخلوهم فوق النار يطيبوا. كي تبدا تغلي، من يبدا يغلي حسبي 10 دقائق ولا ربع ساعة، حنا نديرو ربع ساعة. هيا هنايا من يبدا يغلي حسبت له 10 دقائق ولا ربع ساعة، وقلعي من النار وحطيه. زيدي له نص كاس تاع مازهر، العبر اللي عبرتي بيه كملي بيه نص كاس تاع مازهر، ومعزه تاع ال arôme تاع الماء الزهر. هذا ال arôme تاع الماء الزهر ماذا بكم تشروه هاد الخطرة. شربات نخرو على جهة ونروحوا للخليط تاعنا تاع الشامية. نقبضوا الطاس تاع ال mixeur ولا اي حاجة عندك، نحطوا فيها زوج كيسان سكر ناقصين صبع، زوج كيسان ناقصين صبع تاع سكر، ونزيدوا عليهم نصف كأس تاع حليب ولا نصف كأس لبن، ونكملوه بالمازهر، ونزيدوه قطرات من عطر الزهر، العطر ال arôme تاع الزهر. ومن بعد نزيدو كاس معمر زيت، ونحطو في ديك الطاس تاع ال mixeur، ونقعدو نميكسو حتى يرجع لنا الخليط كيما المايونيز، ابيض كيما المايونيز. ومن بعد نروحو للتشيشه تاعنا تاع الشاميه. التشيشه هادي نقبضو العبار، قبضوا ال plat تاعنا، ال moule اللي كبر طيبي فيه الشامية تاعك، وعبري، خاطر كاين اللي عندها ال plat كبير كبري العبر، اللي عندها عبر صغير قلي العبر. كيما تفاهمنا، الكاس اللي نعبرو به الزيت ونعبرو به الحليب ونعبرو به السكر هو اللي نعبرو به التشيشه تاعنا تاع الشاميه. ولازم التشيشه تكون غليظه، ما تجيش متوسطه نقولوا خدموا بها الشامية تجينا معجنه، لازم اللي تكون هذيك الغليظة بزاف. اي هنايا واش درت؟ 5 كيسان معمرين غاية، مقبين غاية، معمرين غاية تاع التشيشه تاع الشامية 4، وزدناهم مغرف صغيرة تاع la vanille وقرصه تاع ملح، وخلطوا كلشي مع بعضه. ومن بعد تكونوا وجدنا هذاك الخليط تاعنا تاع السكر والزيت والحليب والمزهر، رجع كيما المايونيز. نديروا الخليط هذاك تاع التشيشه مع داك ونخلطو. بط ال moule تاعي دهنته بشوية دهان ودرت الخليط فوقه. ماذا بكم ما ديروش بيديكم هكا، كما نقولوا ما تعبزوش عليه بيديكم، اي بشوية بصباعكم كيما هكا. وما ديروا بال spatule ونسرحوها وغطوها ببلاستيكه ولا باي حاجة وخلوها تريح نصف ساعة. بعد نصف ساعة ديروها في ال four الطيب وتحمر، ومن بعد تخرجوها. شوفوا كراك تشوفوا هنايا، بعد ما خرجتها هي حامية درت لها هذيك الشربات وهي باردة، وخليها. ونصيحة، كي تطفي على ال four تاعك على الكوشة، كي تطفي عليها رفدي هذاك ال plat اللي فيه الشامية، ال moule اللي فيه الشامية، وديريها في هذاك الحمان، زيد تشرب غاية مع ديك الحمان، تشرب غاية، وخليها حتى الغدوه من داك وجبديها. لازم تبات ليلة كاملة. ومن بعد ديري التزيين، ديري ديك الكاوكاو من فوقها، وشهيه طيبة. ودوك واش نقول لكم، خليكم على بركة الله وحفظه، والى اللقاء. تهلاو في روحكم وغدوه نتلاقوا.